عن بالك بشي حاجة وش هي؟ وتبسم صح، تي وين تبسم الماء، تبسم صح، تبسم بقى تسمعني وانت متبسم وفرح. ابشع حاجة انه كي يجينا واحد هنا تعب وعنده مشاكل ويبدا يحكي لنا مشاكله، ولا يحكي لنا par exemple هموم عائلية، زوجيه، مادية، دنيوية، دينية، في اي مجال، نعطيوه حل ونعرفوا كيف ما هكا نربتوا على قلبه، كيما نقولوا، ما نعرفش نحكي عربية فصحى مليح، نعرفوا كي شغل كيما نطبطبوا على قلبه بكلمات ملاح هكا، اصبر بركة، ان الله مع الصابرين. كي شغل نبداو نحكيو له par exemple في الامر هذاك، دير هذيك، ما ديرش هذيك، اعمل هذيك، ما تعملش هذيك، روح اسعى، روح اتعب، روح طيح، روح نوض، عندك ليه تبكي، ولا نقولوا له ابكي باه dégager، باه كي شغل ت soulager، نقولوا له تبسم، افرح. بس عمرنا وعمرنا وعمرنا بالخطر لا رحمنا النفس هذه، عمرنا بالخطر لا قعدنا مع النفس هذه وشكينا لها وحكينا لها، هي تشكي وتحكي في تعبها وغيبت لها، عمرنا ما طبطبنا على قلوبنا بكلمه ملاحة. Pourtant نعلموا ونتعلموا حوايج ياسر، حنا نعرفوا نحلوا مشاكلنا الكل، بصح مشاكلنا non nous sommes filles de solutions pour toutes les gens et nous كعبالة l'essentiel مقلالة مقلالة. ما نعرفوش نطبطبوا على قلوبنا، ما نعرفوش نطبطبوا على ارواحنا ديك اللي تعبت بكمية قرآن وصلاة ودعاء. Pourtant كي يجينا واحد تعب نقولوا له صلي برك درك ترتاح. ما نعرفوش نطبطبوا على قلوبنا كي شغل بكلمات حلوين هكا تاع نقولوا له يا قلب اصبر برك ما تتحرقش، قدرتي الخير درك يخلف عليك ربي. ما نعرفوش نطبطبوا على عقولنا، نقولوا له خمم بشوي وما تخممش ياسر، اخرتها موت خلاها على ربي. نعرفوا نقولوها للناس بس عشان يقولناها لرواحنا. اقعد مع روحك واحكي مع روحك شوي، قول لها اصبري بقى، قول لها ابكي soulager، قول لها اضحكي، قول لها كوني قوية، قوية بالله الذي لا إله إلا هو. والله ما نعرفوا نعيشوا parce que فرغنا الذات دي ولينا كي الفاقد الشيء الذي لا يعطيه، ولينا فاقدين كلش، ما حنيناش وما رحمناش رواحنا. تغيب لك تروح تشكي العبد وتحكي له كذا، وهي عندك زوز تشكي لها، ربي اللي قادر على كلش ونفسك اللي قادر تدي وتجيب معاها وتحل المشكل هذاك. اقعدوا مع روحك، ارحم شوية روحك، اغزر شوية مع المراية تاع روحك هذيك، قول لها ولا عسى ولا عل كل حاجة قاعدة تصرى دركا راهي خير. قول لها عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. لا قاعد تعدي بمرحلة تعبة normal، مخبي لك ربي حوايج تاع خير. يقول ربي في القرآن في سورة الطلاق، يقول ولعل الله يحدث بعد ذلك أمرا، لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. ربي يهدينا برك، ربي يغفر لنا من جهة أنفسنا. ربي يقول لك إن نفسك عليك حق. وعلاه نفسك عليك حق؟ نفسك عليك حق إنك تعرف كيف ما تربطها. كاين واحد من الصحابة قال لهم أنا قعدت 40 سنة باه ربطتها النفس هذه ووليت نمشاها، مش هي اللي تمشيني، كما قال ربي في القرآن الذي اتخذ إلهه هواه، يولي يتبع في هواه كشغل هو الإله تاعو، يقول له اغلط يغلط، دير دير، يتبع فيه برك. نفس الأمارة بالسوء هذيك اللي بعدتنا كل عريصانا، احكمها النفس هذيك وربطها، قول لها طريق الحرام ما تخرجكش، والدنيا دي راهي فانية، ربي ما قيمهاش بجناح بعوضة، ما قيمهاش بجناح بعوضة، ما تقيمهاش حتى انت، ما تبقاش تخمم وتطيح وتنوض، خلاها على ربي سبحانه. وش الاخر؟ وش حاب تسمع؟ نفسك واجهها، نفسك واجهها، اقعد معاها، احكي معاها، ابكي لها البكية القاوية هذيك، انك تبكي وقد تقول لازم نتبدل، لا يغير الله ما بقوم، نقولها حتى يغيروا ما بانفسهم. نفسي روحي نتغيروا انا وياك، روحي نحكي لك باللي الطريق اللي كنا فيها ما خرجتناش، تبعنا الدواء والزطله والشراب ما خرجتناش، ما نسينا ما تبدل والو، ما سعدنا ما والو، consommينا باطل وخسرنا دراهم باطل، تكيفنا نفسي وقلنا انا نحيو في والو، نحينا stress زدنا درنا stress واحد اخر، والريه التكوات وتحرقت ومرضت وكذا وكذا، ولينا ننهج حتى كي نجي طالع في الدروج. وش تحكي لي على الخدمة وعلى ولا على رزقك المتاخر خير من رزق الكثير. نفسي نصبروا نفسي، بصح نسعاو، مش نصبروا قاعدين كشغل حاطين القهوة والقهوة هذيك، عبد الله غالب ما كانش، ونبدا نحصل نفسي ونولي ضحية نفسي، وندخل في هذاك ونحصل في هذاك ونحصل، ما نحصلوش يا نفسي. ارواحي نفرزوها انا وياك. مازلتي ما زوجتيش يا نفسي، normal، احكمي في روحك برك. عن بالي باللي الشهوة واعرة، وعن بالي باللي كشغل ما تقدريش تحكمي في روحك في امور انك تكبري وكذا، بصح اصبري برك، صومي يا نفسي، صومي، غضي البصر، ما تغزريش مع نساء. اني كي قاعد ننصح فيكم اني ننصح في روحي الاول، انا خربينها كل. وش الاخر في العائلة؟ ها يا نفسي، يما هي اللي دخلك للجنه، هي نتهلاو في يما، نخدموا نسعاو ونتعبوا ونطيحوا ونوضوا، يا لو كان ما عنديش normal ندخل نتبسم في وجه يما، نحضن يما، نبوس يما. ونفسي فوق هذا كاملة لازم نحضنوا بعضانا انا وياك يا نفسي، راي نحضنك يا نفسي، اني نحبك انا، ما لقيتك غير انتي يا نفسي، ما لقيت غير انتي بكينا انا وياك في الليل، ما لقيتك غير انتي اللي حكيت لك وشكيت لك وبكيت لك وطحت ونط معاك. اروحي نوقفوا دركم مع بعضانا، اروحي نوقفوا ونشوفوا الدنيا بنظرة ملاحة، ما نبقاوش نشوفوا الدنيا بنظرة سوداوية، ما نبقاوش كشغل énergie négative négative négative، لا énergie positive يا نفسي. اي نوقفوا، اي نفضوا الاخبار ونوقفوا ونعيشوا عيشة الرجال. عيشة الرجال وش هي؟ الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه، قالها ربي في القرآن، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. أول حاجة نديرها هي ما نطلب السماح من حتى واحد، نطلب السماح منك يا نفسي، تطلب السماح مني، فهمتي الحكاية؟ ونطلب السماح من ربي، نطلب السماح من ربي parce que هو اللي يستاهل اللي نطلبوا منه السماح. قصرنا في حقه ياسر، ما ركعنا لوش، ركعنا للناس وجرينا للناس على المعرفة وهذيك بيحلونا مشاكلنا، وشكينا للناس وهي شكوى ربي ودلينا روحنا للناس، هو العز عند ربي سبحانه. هيا يا نفسي، هيا هيا نروحوا لربي، هيا نروحوا لربي، نهزوا يدينا وندعيو لربي، ما ندعيو لحتى واحد يا نفسي، ندعيو لربي. كي نطمعوا غير في ربي، ما نطمعوا في حتى واحد، ما نقولوش او لازم منا عبد باه يحل لنا مشاكلنا. والحلال ساهل يا نفسي مع ربي، والطمأنينة ديك والسكينة سهلة مع ربي. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، تتبدل الحياة وتعيش la belle vie. خلا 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 خلا. هذه هي الحاجة الملاح، انك تقعد مع نفسك وترحمها نفسك، انصحها نفسك، قصر معها نفسك، قصر معاها، ارحمها، حبها، حبها، هي اللي تستاهل تتحب قبل كلش. الفيديو هذا وصلوه الناس ياسر، هدرت ياسر الله يبارك، 9 دقايق، بصح 9 دقايق مش هكاكا، اني من الواقع للمواقع قاعد نوصل لكم بعلم صغير خلا، وما اوتيت من العلم الا قليلا، وحبت كيفي كيفكم، ننصح في روحي قبل ما ننصحكم. بصح الفيديو هذا normalement يوصل الناس ياسر، normalement العبد الضعيف هذا يوصل ويدعم، parce que كلامه يستاهل انه يدعم. مش زكاة في نفس المهدي، مش نزكي في نفسي، نفسي اني قاعد نقول لكم بلي خربتها، مرة حلو مرة مر، ولا ربي سبحانه عطى للانبياء والرسل كلهم غلطة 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 غلطة. وعلاه؟ بيقول لك باللي القرآن والسنة الرسول عليه الصلاة والسلام ما يتبدلوش، احنا قادرين نطيحوا ونوض. يعني تبع كلام ربي اللي هزيتيه من فمي، وما انا الا سبب. سلام. وتجور تفسير ولا افرح ولي جاي خير.